غادي نقدم لكم واحد الساندويتش غادي نديرو ان شاء الله الفطور ديالنا، نديرو فيه نعمروه بالكفته. اللي هو كنحتاجو فيه عندنا الطحين، عندنا الحليب، شوية د العسل، اللي ما كيحتاجش العسل ما يديروش، زبيده، شوية الزيت، الخميره، الملحه. من بعد ما خمرت لينا العجينة كنديرو كويرات على حسب اللي بغينا. بعد كيفاش جاو غنشد واحد الموس وغادي نشرطوهم شي شوية ان شاء الله حتى يطيبوا، وغادي نوريكم النتيجة كيفاش. خدينا الساندويتش ديالنا، غادي نشدو كريم، اي كريم بغيتو، وغادي نديرو الخس، نديرو مطيشه، غنديرو البصله اللي هي عسلناها، غنديرو الكفيته، ومن بعد غادي الفرماج، وهكا غادي نحصلوا على ساندويتش ديالنا، وبالصحه والراحة.